الحركه وين موجود؟ بالعقد القاعديه. هي حركات بسميها لا اراديه. الان لما بصير في عندي اضطراب بالتوازن بالنواقل العصبيه، صار عندي المنشط اكثر، وبالتالي بتظهر عندي حركات لا اراديه مثل حركه عد النقود بباركنسون. شايفين الحركات؟ حركات عد النقود، بتلاقي الشخص قاعد وطول ما له قاعد عم يهز بايده بهالشكل. هي حركات لا اراديه، منين طالعه؟ من العقد القاعديه، لانه صار في عندي امبالانس بتوين او عدم توازن بين النواقل العصبيه المنشطه والمثبطه، زادت المنشطه وبالتالي صار في عندي انفراغات كهربائيه بحركات لا اراديه. طيب هي حركه لا اراديه، ما هي؟ نقول للشخص خذ هالجهاز بتروح، ليش؟ لانه صار عندي حركه اراديه. هي الحركه الاراديه منين جايه؟ من قشر الدماغ مستوى اعلى، بالتالي قشر الدماغ بيسيطر على المراكز الادنى منه. اذا هذا الشخص اللي عم يساوي عد النقود بالرولينج موفمنت بنسميه ستاتيك تريمورز، بنسميه الرجفان السكوني. ليش؟ هو قاعد، لكن لما نطلب الحركه بتروح. بينما المخيخ، قليل المخيخ بيكون الشخص قاعد ما فيه شيء، تقول له خذ هالجهاز شوف شو بيصير، تمام؟ رجفان قصدي. بينما بباركنسون لا، بياخذها دغري. اذا بالمخيخ ما بيكون في عنده اي رجفان، لكن لما تطلب منه حركه رجفان قصدي يقصد الشيء يصير عنده رجفان. بينما بباركنسون في عنده رجفان سكوني، لكن لما تطلب منه حركه بيروح الرجفان. طيب بهالحاله هي نحن هون بدي ارجع التوازن الى وضعه الطبيعي. باخذ الدوبا، ما هي؟ الدوبا يعبر الحاجز الوعائي الدماغي، الناقل العصبي المثبط العقد القاعديه، بيصل للعقد القاعديه وبالتالي بيساوي لي توازن بين المنشط اللي هو السيلكولين والمثبط اللي هو الدوبا. الجلوتاميت ناقل عصبي منشط، ناقل عصبي منشط خاصه بقشر الدماغ. بقشر الدماغ انا في عندي كمان توازن بين الجلوتاميت اللي هو منشط والناقل العصبي المثبط هو الجابا. الجابا حكيت قبل شوي، هلا ناقل عصبي شو؟ مثبط. وعندي ناقل عصبي منشط هو الجلوتاميت. اذا صار في عندي اضطراب بالتوازن بين المنشط والمثبط رح تظهر عنا انفراغات كهربائيه من قشر الدماغ على شكل موجات كهربائيه، اختلاجات. هذا شو بنسميه؟ ابيليبسي او صرع، او ناس بتقع بالساعه، ما هيك؟ هذا الواحد والله فلان وقع بالساعه. عدم توازن بين النواقل العصبيه المنشطه اللي هي الجلوتاميت والمثبطه اللي هي الجابا. الجابا شلون بيتشكل؟ بيتشكل من ديكاربوكسيليشن للجلوتاميت. اذا اساس الجابا منين؟ من الجلوتاميت. بصير فيها ديكاربوكسيليشن للجلوتاميت. انتبه هالملاحظه هي. الجابا تتشكل من الجلوتاميت اللي هو ناقل عصبي منشط، لما بنقيم من زمرة الكربوكسيل ديكاربوكسيليشن للجلوتاميت بيتشكل عندنا الجابا. حتحول هذا يحتاج الى وجود الفيتامين بي 6 بيريدوكسين، تمام؟ طيب هلا لما ما بيبقى موجود عندنا البيريدوكسين او الفيتامين بي 6 شو بيصير؟ وبالتالي بيتراكم عند الناقل العصبي المنشط، وبالتالي ممكن يصير عندنا اختلاجات في اي وقت. تمام؟ اذا انا في عندي الجابا عم تتشكل من الجلوتاميت بالديكاربوكسيليشن بوجود الفيتامين بي 6 البيريدوكسين. اذا في عند الاطفال نقص بالفيتامين بي 6 يعني سوء تغذيه، احتمال يصير عنده اختلاجات، صرع، ما بنلاقي اي شيء، نعطيه ابره فيتامين بي 6 بتلاقي راحت الاختلاجات لانه تحول مباشره من الجلوتاميت الى جابا. بالنسبه للصرع، نحن عم نحكي انه هلا العقد القاعديه قلنا نحن بنعطي الدوبا، خلصنا، ما هيك؟ بدي ارجع التوازن بين النواقل العصبيه المنشطه والمثبطه. الان بالنسبه للاختلاجات او الصرع بدي رجع التوازن، بعطي ادويه، يا اما الادويه بتزيد الجابا او بتنقص الجلوتامين، ما هيك؟ مضبوط. اذا انا في عندي انه والله الشخص عم يقع عم يصير عنده عم يقع بالساعه كل فتره والثانيه، كل يومين ثلاثه، كل 5 ايام، اذا زعل، اذا تعرض للفحص، اذا شاف آلة عم تدور، عم يصير عم يقع بالساعه. طيب العلاج بتلاقي الادويه اللي عم ياخذها بيقول لك انه هذا الدواء بيزود الجابا او دواء ثاني بنقص الجلوتامين. هذا هو المبدا الاساسي بعلاج الناس اللي معهم مصروعين. طيب
سيروتونين. سيروتونين حكيت قبل شوي. هذا عباره عن ناقل عصبي مصب، لا منشط ولا مثبت، الاثنين. في له 6 انواع من المستقبلات. سيروتونين بينفرز من الصفيحات الدمويه، اخذته بالارقام انتم هيك. بينفرز من قناه الرفاء او نواه الرفاء العظمى بجذع الدماغ من حول البطينات الدماغيه. السيروتونين بيأثر على 6 انواع. النوع السادس منه قبل المشبك. إذا على 6 انواع من المستقبلات، 1 و2 و3 و4 و5 و6. النوع رقم 6 وين موجود؟ قبل المشبك. يعني انا اذا بدي ساوي ايقاف لاطلاق السيروتونين، اهلا وسهلا، اهلا وسهلا فيكم. وين ما عم نشوفكم يا جماعه؟ اذا بنعطي نحن منبه للسيروتونين 6، بيلاقي طب انت هذا الشخص عنده اضطراب نفسي، عنده مشكله نفسيه، عنده كآبه، عنده ما بعرف شو، مش 100,000 قصه. طب اذا عم تعطيه انت منبه للسيروتونين معناتها كانه عم تعطي سيروتونين زياده، لا عم نعطيه السيروتونين 6 بسبب اطلاق السيروتونين، بالتالي بيتحسن وضعه النفسي. السيروتونين طبعا هذا حكينا انه له 6 انواع، 3 تاثيرات مختلفه. على السريع على نحكي بعض تاثيرات السيروتونين. اول شيء له دور بالنوم، معناتها تثبيطي، ما هيك؟ بيزيد افراز البرولاكتين. يعطينا السيروتونين يؤدي الى زياده افراز البرولاكتين، معناتها هذا تاثير تنشيط. له علاقه مع التثبيط وانتقال السياله الالميه، تاثير تثبيطي. له علاقه مع السيركيديان ريتم او النظم اليومي او الساعه البيولوجيه. الساعه البيولوجيه اللي احنا ما قلنا انه بننام بساعه معينه، بنفيق بساعه معينه، في عندي ساعه بيولوجيه موجوده في الجسم، في افراز هرمونات مثل الاس تي اتش والكورتيزول. في ساعه بيولوجيه، بساعه معينه بينفرز الكورتيزول، في ساعه معينه بينفرز الاس تي اتش مثل ما اخذته، ما هيك؟ هسه هي مين اللي عم ينظمها؟ هو الناقل العصبي السيروتونين. من النواقل العصبيه في عندنا الان او، نيتريك اوكسايد. نيتريك اوكسايد طبعا هذا له دور بالذاكره وله دور بتثبيط النقل المشبكي، خاصه بالصرع. لو انه لما نعطي نحن ادويه مشان الصرع عم تزيد من كميه النيتريك اوكسايد. في عندنا النواقل العصبيه، البيبتيدات العصبيه. البيبتيدات العصبيه يعني تركيبها بيبتيدي مثل السبستانس بي، ماده الالم. هي ماده الالم موجوده بالقرن الخلفي للنخاع الشوكي، بتسهل مرور السياله الالميه. في عندنا الاندورفين والانكفالين. الاندورفين والانكفالين هالمادتين هدول بنسميهم الاندوجينس مورفين، مورفينات داخليه عم يفرزوا من حول المسال المخي، المواد المنطقه الرماديه حول المسال المخي من نوى مثل نواه الرفاء كما تفرز عنا الاندورفين والسيروتونين، والعفو الاندورفين والانكفالين. هالمادتين هدول بنسميهم اندوجينس مورفين، مورفينات داخليه. المورفين شو تاثيره على الالم؟ بفقد انتقال الالم، ما هيك؟ السبستانس بي شو بتساوي؟ تسريع انتقال الالم. طيب ال